هنا تيست داغي غادي نديرو هيد في إيتيكال اولا كاع فور اصلا حيدو فور ماشي مشكل، نبداو وايل في هاد الحالة هادي هي اللي غتعطينا احسن ريزولطا. كوبيو فقط هادي ان هيد إيتيكال تيت نافيشيو بيان سور لو كونتوني بعدا هو الاول هيد بوان كونتنت يعني دو دات اي زيد الثانية وايل وايل هيد ديفيرون دو كوا فوالا يعني الهيد غيبدا من هنايا غاي افيشي سا هيد تيغال هيد سويفون c'est-à-dire غادي تزيد لهنا وايل هيد ديفيرون دو ليليمون الاول بهداك باش بدا c'est-à-dire لا بروميير ايتيراسيون غيديرها ويزيد للثاني باش ما يوقعناش المشكل ديال هيد ديجا ايتيغال ا تيت في الاول نيفيتيو بدو وايل حسن لا بوكل فور باش ما ديرناش مشاكل. فوالا نقدروا نديرو بحال هكا. فوالا اون افيشي. نسيت واحد الحاجه، مساله الا كانت لا ليست فيد يعني ما محقيش ندير هادشي كامل لا هنا ولا هنا الا الا كانت لا ليست نون فيد، يعني يكفي انا ندير هنا ان بارامتر اف افيد ديال لادابتر ا مباشرة نقدر ندير بريك اولا روتورن صافي. سي با لا بين دير هادشي. هاد لو تيست لا ميم شوز ايسي سي با لا بين انك تزيد الكالكول الا كانت خاويه صافي ديجا لافيشاج. فوالا ها هما لي فونكسيون دافيشاج بجوج، هي نورمالمون بحال كيخدمو بلو ميم كونسيبت دونك مكاينش فريمون شي اختلاف بيناتهم ماشي مشكل. شنو ممكن نزيدو نديرو في هاد لا ليست؟ لاجو بقى لنا نزيدو لي زيليمون، هي لا فونكسيون اللي غتكون شويه صعيبه في هاد اللوكا ديالنا حيت كاين لو تيست كاين لاجو وكاين لافيشاج درناه. شنو اخر؟ صافي فوالا غادي نمشيو لاجو نزيدو لاجو. سي vous avez remarqué كاين لا ليست اون فوا كون اجوت ان اليمون خصو يمشي يتحط في بلاصتو بالضبط سيرون لوردر الفابيتيك. ايتم 4 ايتم 1 اي تي اف c'est-à-dire داكشي تابع لوردر الفابيتيك. يعني الا لاحظتوا نقدروا نمشيو بهذا الاتجاه هذا، يعني سويفون غنمشيو باللوردر الفابيتيك كرواسون. الا مشينا العكس مشينا من اللور من هنا غنمشيو باللوردر ديكرواسون ديال بحال الا غنبداو من الزد ونجيو طالعين لجهه ا بحال في الاكسبلور. سي vous avez remarqué مثلا si vous avez un ensemble de fichiers كتقدروا فقط تريي باغ نو اللي كتقلب بحال هكا مثلا. فوالا الا لاحظتوا هنايا راه تريي باغ نو ولكن ديكرواسون كتولي عاوتاني تريي باغ نو المره الثانيه كتولي اوردر كرواسون 5 عاد هكذا بحال هكا. نقدروا نصايبوا لاشين ديالنا باش تكون ادابطابل بهذه الطريقه، يعني يا اما تقراها هاك يا اما تقراها بالبريسيدون معكوسه. هذا هو لافونتاج ديال هاد لا ليست ديالنا، يعني باش تقراها من الاخر سي با لا بين انك تبروسيدي حتى لافان وعاد تجي راجع، يكفي انك تمشي من هنا النيس بريسيدون وتجي راجع مع لاشين بالخلف. ماشي مشكل. نحاولوا نصايبوا هاد لا فونكسيون هادي مازال عندنا شويه الوقت. نديرو لا فونكسيون void ajouter à sa place. à sa place c'est-à-dire l'élément غيتزاد في البلاصه اللي خاصو يتحط فيها بالضبط في l'adapteur كاين a. Qu'est-ce qu'on va ajouter? On va ajouter quelque chose. On va ajouter un élément, une chaîne CH de type pointeur. صافي
نزيدو واحد لا فونكسيون هنايا غتعاوننا شويه بوتيتر باش نقارنو دو شين دو زيليمون دو تيب شين. نديرو بحال لا فونكسيون strcmp qui compare les chaînes de caractères. مي هنا عندنا une structure غنديرو une fonction qui compare les deux structures et me retourne selon le contenu. غادي نستعمل نيت لا فونكسيون ديال string لداخل. int strcmp انما ماشي str غادي نسميها chain cmp ديال qui contient deux pointeurs à l'intérieur, chaîne ch1 et chaîne ch2. Voilà. هاد la fonction سهلة غترسورني ليا مباشرة le contenu ديال la comparaison ديال le contenu ديال ch1 و ch2. return strcmp. voilà. نعيطو ل ch1 نيت في البارامتر الواحد ch1 contenu و البارامتر الثاني سي ch2 تيري contenu. voilà. هاد لا فونكسيون ديجا معروفة. il retourne 1 si ch1 est supérieur à ch2, 0 égaux et moins 1 sinon, c'est-à-dire le cas contraire, c'est-à-dire ch2 supérieur à ch1. voilà. هاد لا فونكسيون تعاوننا نيت باش غنحطو باش نبقاو نكومباريو دو كدا باش بلا ما نبقاو نكتبو بزاف كونتوني لي تيري بزاف. يكفي انني نقارن ليليمون مع ليليمون الثاني. هاد لا فونكسيون هي اللي غتبقى دير ليا دوك لو تريتمون يعني لا فاسيليتيو شويه الكود وصافي ماشي مشكل. عندي اون شين سي سا جو في لاجوتي دون لادابتور. كاين لي كا دو لادابتور نشوفو لي كا كاملين.